محمود، 55% زيادة في الاستثمارات الأجنبية مقارنة بعام ناول، ما قيمته 2.2 مليار دولار في عام، معناها تقريبا 6500 مليار بفلوسنا أكثر شوية. أكبر ملعب في أفريقيا بدا باش يحضر توا وانطلقت التحضيرات، 92 ألف. مغرب آخر نحكيو عليه محمود، يبدو أنه فاتونا بسنوات ضوئية. مبروك عليهم، أما قلبنا يوجعنا على تونس. ايه، مغرب راهو مغرب ال TGV اللي يمشي لكل المناطق بتاع المغرب، مغرب اكبر شركة طيران في افريقيا، مغرب اكبر بنوك موجودة في افريقيا، المغرب الاستثمارات الخارجية المباشرة اللي نحكيو عليهم les IDE، وخاصة اهم الاستثمارات هي في قطاع تصنيع ادوات الطيران وال automobile، معناتها السيارات، معناتها اللي فيهم قيمة مضافة عالية بالنسبة للمغرب. وقت اللي راو استادات بتاع المغرب، احنا نحكيو على استاد جديد هذا، ولكن حتى الملاعب الموجودة اللي يهزوا 60 و70 الف، حقيقة حاجة من وراء الخيال. اللي ما مشاش وما راش طنجه.